يا الدراري، رجع لكم فيديو جديد. هذه المره مع حدث يو اف سي السعوديه، الحدث الثاني ديالهم. الحدث اللي فات كانوا داروه في شهر 6، هذا الحدث غيديروه 1 فبراير السبت الجاي. الحدث اللي فات صراحه كان اقرب ما يكون لحدث مرقب من ناحيه جوده القتالات والفايتات اللي كانوا في ديك الكارد. فهذا الحدث تاو صراحه ناضي من ناحيه القتالات اللي كاينين في المين ايفنت على الاقل. فعندنا صراحه انا غنهضر على 3 ديال لي فايت اللي انا متحمس ليهم متريسي بهم. عندك المين ايفنت اسرائيل اديسانيا ضد نصر الدين ايمافوب. اللي قبل منه عندك شارا ماغوميدوف غيلعب ضد مايكل فينوم بيج، واللي قبل منه عندك رايزينيو روزنستروك ضد سيرجي بافلوفيتش. غنبداو بتحليل المين ايفنت. عندنا اسرائيل اديسانيا واحد من افضل المقاتلين ولا افضل مقاتل في الوزن المتوسط من بعد سيلفا. فمن ناحيه الخسائر اللي عنده خسر اخر 3 ديال القتالات من اصل 5، ولكن ما خسرهمش مع اي واحد. في المقاتلين اللي خسر معهم عندك اخر واحد خسر معاه اللي هو البطل الحالي دريكس دوبليسي، واللي قبل منه كان خسر مع شون ستريكلاند. اللي صراحه ما عرفتش علاش خسر، واش حيتاش كان مستهن شون ستريكلاند ولا شون ستريكلاند صراحه تلعب من ناحيه العقليه في البريس كونفرنس، ولا ما عرفتش، ولا ما كانش عاطي اهميه لهذا القتال اللي كيستهن لواحد الطريقه لواحد الدرجه كبيره بشون ستريكلاند. خسر كذلك قبل من أليكس بيريرا. أليكس بيريرا كما عارفين هو تشامبيون ديال اللايت هافي ويت، فانك تخسر من هادو ماشي شي حاجه يعني خايبه، ولكن خسر اخر 3 ديال القتالات من اصل 5. فهاد القتال ديالو مع نصر الدين ايمافوف غيأكد لنا واش صافي اسرائيل اديسانيا غادي يهبط المستوى ديالو وغادي يتقاعد، ولا غير اخر هاد القتالات كانوا خساره مع ابطال، لان كاملين ابطال. عندك شون ستريكلاند كان هو البطل من بعد ما ربح اسرائيل اديسانيا، وعندك أليكس بيريرا تا هو ولا بطل من بعد ما ربحوا كذلك، وعندك دريكس دوبليسي البطل الحالي ديال الوزن المتوسط. فالمصارعه اللي قدمها نظروا على القتال ديالو مع دوبليسي، المصارعه اللي قدمها دوبليسي ضد اسرائيل اديسانيا، فقبل اديسانيا كان عادي جدا، كان عنده واحد تيك داونز ديفنس عالي، فقليل فيك تشوف مقاتل كينزل اديسانيا لتحت. لكن في القتال ديالو الاخير مع دوبليسي شفنا شحال من مره دريكس دوبليسي نزل تيك داون اديسانيا، وحتى في الجوله الرابعه قد يخضعوه. فهذا القتال ديالو مع ايمافوف غنتاكدوا من هذه القضيه. فايمافوف واحد من المقاتلين الماهرين حاليا في الواحد اللي في الوقت القتالات ديالو الاخيره اللي قد يهزموا اللي هو شون ستريكلاند. فمقاتل موهوب لا من ناحيه سترايكينغ ولا حتى من ناحيه المصارعه والدمج بين هاد الجوج. واش يخدم نفس الطريقه مع اديسانيا؟ واش اديسانيا قد يدافع على راسو من ناحيه المصارعه وانه يواكب؟ لان ايمافوف واحد من المقاتلين اللي كيضغطوا على الخصوم، واديسانيا من المقاتلين اللي كيستناو الكاونتر ديال الخصم. فالقتال غيكون في الصالح ديال اديسانيا، ولكن واش غيقد يتعامل مع المصارعه ديال ايمافوف؟ لان ايمافوف ما غاديش يوقف معاه، غالبا غادي يخلط، غيكون سترايكينغ طبيعه الحال، ولكن غيشوتي تيك داونز. واش غيقدر يتعامل معاهم؟ الا قد يتعامل معاهم فغالبا غيربح، وانا صراحه كنقول غيقد يتعامل معاهم، وغنرشح اديسانيا في هذا القتال ديالو باللي غادي يربح. القتال اللي قبل منهم اللي هو ما بين شارا ماغوميد ولا شارا بوليت ضد مايكل فينوم بيج، جبلهم سترايكرز ناضيين. في اخر قتال كان داروا شارا بوليت داروا واحد الحركه اللي خلات جميع السترايكرز اللي كاينين في اليو اف سي تعجبوا بها، الا وهي الدبل باك فيست الدبل باك فيست اللي كان دارها ضد ارمين. فمن ناحيه سترايكينغ شارا بوليت لا غبار عنه، خونا عنده 15 لوين 0 لوس، عمره خسر 12 منهم كي او. فخونا كي او ماشين ضد مايكل فينوم بيج، تا هو واحد سترايكرز من افضل السترايكرز اللي دازوا على التاريخ ديال الامامي بصفه عامه. فاللي كتميز مايكل فينوم بيج على شارا بوليت الا هو الانفجاريه والسرعه ديالو في قطع المسافات في مده وجيزه. فكتلقاه مثلا في بلاصه في نفس اللحظه كتلقاه دخل عليك ويقدر ينوكيك في اي لحظه.
فكما شفنا في القتالات الاخيره ديال شارابوليت شحال من مره كان كيتزعزع وكان قريب يتنوكا، ولكن كينجو منه. واش الخصوم اللي واجههم شارابوليت نفس القوه ونفس الدقه اللي كاينه عند فينوم بيج؟ ما كنظنش. فبالتالي انا في هذا القتال كنرشح فينوم بيج، وخا ما متاكدش مي كنرشحه هو اللي غيربح في هذا القتال. دوزو القتال اللي قبل منه اللي كاين ما بين جارزينيو ضد سيرجي بافلوفيتش. فبافلوفيتش قبل من اسبينال كان هو المرشح يكون البطل ديال الوزن الثقيل من بعد مانغانو خرج من اليو اف سي، لكن غيدخل توم اسبينال وغادي نوكيه. اول واحد كيقد نوكيه في اي ثينك في المسيره ديالو كامله. كانت واحد النوكاوت اللي نقول لكش ما كانش كيتوقع حتى واحد، مي طريقه باش كان كيربح 6 ديال النوكاوتس وحده مره وحده. فكانت كتخلي بافلوفيتش هو المرشح رقم 1 باش ياخذ اللقب. وخا كان جونز ديك اللحظه هو البطل، لكن كلشي كان كيقول باللي بافلوفيتش القوه اللي كانت عنده في يديه غتنوكي جونز بكل سهوله. لكن الخساره ديالو الاخيره اللي كانت ضد فولكوف كانت ديسيجن. فولكوف عرف يتعامل مع بافلوفيتش، يخلي واحد المسافه بينه وبين سيرجي ويلعب معاه من برا. واش حيتاش فولكوف وسيرجي كانوا ترينين بارتس، كانوا كيترينوا مع بعضياتهم، خلات فولكوف عرف يتعامل مع سيرجي. ولا كانت خطه ديال فولكوف اصلا ما عندهاش علاقه بانه كانوا ترينين بارتنرز، زائد الثقه ديال سيرجي في التشين ديالو. واش تزعزعات من بعد النوكاوت ديال توم، سو ما يقدرش يدخل بكامل القوه ديالو على الخصم، كيتردد. ما عرفتش، مي في هذا القتال غادي نتاكدوا. جارزينو حتى هو من احسن المقاتلين اللي كاين حاليا في الهيفي ويت، واخا ما كاينش مقاتلين بزاف، مي كيك بوكسين عنده ناضي، كيعرف كيفاش عنده واحد الجاب ناضيه. فكما شفنا القتال ديالو مع شاميل كانت واحد الجاب اللي شاميل ما عرفش كاع يتعامل معها، ومن المقاتلين اللي كيعرفوا يلعبوا من برا. واش غياخذ نفس الخطه ديال فولكوف ويلعب مع سيرجي من برا؟ ما عرفتش، مي كنظن في هذا القتال سيرجي غياخذها، اي ثينك غياخذها بنوك اوت. كذلك عندنا واحد جوج قتالات اللي انا متحمس ليهم، اللي هو سعيد نورماغوميدوف ضد فينيسيوس اوليفيرا. فانا كنشوف صراحه سعيد في هذا القتال غادي يربح. كذلك عندنا محمد نعيموف ضد كانوفلي، وكنرشح محمد نعيموف يربح في هذا القتال. سو هادشي اللي كاين عندنا في هذا واحد التحليل بسيط للقتال اللي كاين في الحدث الفايت نايت اللي كاين في السعوديه. سو الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا واحد لايك، واحد الكومنت شكون اللي بالكم غيربح، وما تنساوش ديروا سبسكرايب. سو هادشي اللي كاين، ونشوفكم في التحليل من بعد الحدث and see you later.